من الجماهير يلتحقوا بنا باش نبداو الليله ان شاء الله. حاضر معنا في الجزء الاول نجم الشعبي بامتياز اللي جانا من فرنسا وابى الا وان يكون حاضرا هذه الليله معنا باش يمتعنا هو الفرقه الموسيقيه اللي معاه من بين اجمل الاصوات ورائع فوق الخشبه. غادي نعطيكم السميه ديالو من دابا شويه. والنجم اللي غيكون معنا في الجزء الثاني من سهرة الليلة نجم بالعيار الثقيل، الفنان المميز اللي من الصغر ديالو هو كيغني، كبرنا مع الاغاني ديالو، سواء كنت في عمرك 50 عام، 60 عام، 70 عام، غتكون كتبغي الاغاني ديالو، ولا كنتي مع هاد la génération، مع هاد الجيل، غتعشق الاغاني ديالو. اللي غيكون معنا في الجزء الثاني من سهرة الليلة الفنان المغربي دوزي. سمعوا الناس ديال طنجة البلية. اما الان غنخليكم تستمتعوا، جمهور مهرجان الشواطئ لاتصالات المغرب، مع صاحب الصوت الرائع، الشاب الجميل والفنان المتألق، عاشق الشعبي، ولد العائلة الفنية. فرجة ممتعة، الشيخ يونس. السلام عليكم. نتمناو اليوم نشطوا معكم، نشكروا مهرجان اتصالات المغرب اللي عطانا فرصه نجيو لعندكم العام الثاني هذا ان شاء الله. غنحتفلوا اليوم بالذكرى عيد عرش المجيد والملك محمد السادس، عاش الملك. يا رب غنوضوها ان شاء الله تكون بالله.